اجيو تكتشفوا معايا القصه ديال السفر لتركيا. القصه بدات في 2017 فاش كنت عاد كنقرا في الباك. شنو ندوز نيشان 2021 واخا 2017 دابا رجعوا لها. القصه بدات مور واحد شهرين ديال الحوار مع سليم والفريق المنظم حتى تكونات المجموعه اللي غادي تمشي دريم تيم المغربيه عند العثمانيين. بلا ما نطول عليكم وصلنا لاسطنبول دايخين، سدينا عينينا حليناهم، لقينا الرحله بدات. وزيروا معايا السمطه ويلا نضربوا شويه ديال الضحك. اول محطه مشينا لها كانت هي تشاناكالي، راني تعلمت شويه ديال التركيه. تشاناكالي هاد البلاصه اللي حنا فيها هي بلاصه كانت حربيه بامتياز، كانوا وقعوا فيها بزاف ديال الحروب والمعارك عندها علاقه بالحرب العالميه الاولى. وداك الشيء باش راهم كيصوبوا هاد القنطره هاد القنطره سماوها 1915. السبب علاش سماوها هكا كيرجع لانها جات قريبه من واحد مضيق الدردابي، وهذا المضيق مهم وعزيز بزاف على العثمانيين لانه لعب دور كبير في الحرب العالميه الاولى. فاش بغى داك 50,000 جندي فرنسي وبريطاني يحتلوا اسطنبول دازوا على البحر على داك المضيق حتى خرج لهم 90,000 جندي عثماني تحاربوا معاهم وربحوهم سنه 1915. تعرفتوا شنو هي الحاجه الواعره في هادشي كامل؟ هي اننا دابا غنمشيو نطلعوا تما الفوق ونصوروا تما. يلا مشينا. كان خصنا ناخذوا باطو باش نمشيو نطلعوا الفوق ديال القنطره. وقع واحد النقاش ولكن كلشي كيتحل غير بالعقل. واحد فينا غيقولها؟ غنقولوها بجوج. لا بوز الزباح صافي سالينا. فاش طلعنا الفوق استقبلنا المسؤول ديال المهندسين كاملين اللي خدامين تما، وفاجئنا فاش قال لنا It's a lovely country. It's a lovely country. Most of our people here, the construction engineers and labor, they've been to Morocco. Where? Casablanca. Tramway. The idea 2023 vision of Turkish Republic is to make a ring road around Marmara. قلنا بلي هاد القنطره هذه معلقه بواحد الكابلات، وقلنا بلي كل كابل مكون من 144 تجمع الكابلات، كل تجمع فيه 146 كابل، حسبناها كتجي تقريبا 18,000 كابل. الهدف من هذا الشيء هو يكونيكتيو اوروبا مع اسيا، والسلعه ملي تكون كدوز ما تدوزش غير على القنطره اللي كاينه في اسطنبول، دوز حتى على هذه القنطره هذه باش يسهلوا القضيه وتولي واحد الدواره تما اللي هي البروجي هدف 2023. من القنطره مشينا نيشان لواحد المتحف اللي متواجد في القلعه اللي كانت قصر قديم ديال تشاناكالي. واحد الحاجه ما يمكنش ما نديرهاش، خلينا تشاناكالي وشدينا طريق طويله لمدينه جديده بورصه. مدينة صغيرة جبلية اللي ثارت انتباهي فيها واحد الشجرة اللي عندها واحد القصة خيالية. دابا رحنا في واحد البلاصة فين كاينة واحد الشجرة، غنعاود لكم القصة ديال هاد الشجرة، ولكن قبل من هادشي كل واحد هنايا جبت له واحد الحاجة معايا من المغرب غنقول لهم دابا يحلوها. اجيو تكتشفوا معانا القصه ديال شجرات انكايا. دابا 3 sur 3 et 25 et كلاب. بانت ولا تزرعات في 1330 فاش كانت بدات الدوله العثمانيه. هاد الشجره هذه فيها 35 متر ديال الطول و9 متر ديال العرض. قدروا يعرفوا هاد الشيء كامل عن طريق هذوك الدواور اللي كيكونوا في الشجره اللي سميتهم لي سيغن ديال الشجره. دابا غادي نقول لكم كيفاش هاد الشجره هاد الناس عزيزه عليهم حتى لهاد الدرجه، وعلاش عزيزه عليهم حتى لهاد الدرجه. وهذا الشيء كيرجع للوقت ديال العثمانيين. في الاول فاش كانت يلاه بدات الدوله العثمانيه، فاش كانت عندنا الدوله العثمانيه كان السلطان ديال الدوله العثمانيه اللي كان هو اللي اسسها
اللي كان سميتو السلطان عثمان غازي، كان داير بورصه هي العاصمه ديال الامبراطوريه العثمانيه في الاول ديالها، كان عايش فيها وكان داير لها واحد الشيخ روحي. وهاد القصه فتحوا معايا الخيال ديالكم حيت فيها بزاف ديال الخيال. عندها علاقه بواحد الحلم. واحد النهار كان السلطان ناعس وهو يحلم راسو كيشوف في القمر، داك الضو ديال القمر مجهد حتى كيضرب في الجسم كامل ديال داك الشيخ الروحي ديالو. فاش ضرب داك الضو في داك الشيخ القمر تحول لواحد الشجره. هذيك الشجره بقات كتكبر وكتوسع حتى الوراق ديالها دوروا العالم كامل. فاش بدا كيكحز داك الوراق بداو كيبانوا له 4 ديال الجبال، من بينهم جبال الاطلس. عندنا في المغرب جبال الاطلس ديالنا. والعروق ديال ديك الشجره كانوا خارجين منهم 4 ديال الانهار، ومن بين داك الانهار نهر النيل. وداك نهر النيل اللي حلم به غاديين فيه الباطوات بزاف، والبلاد ديالو فيها بزاف ديال الخير وفيها الاراضي فيهم الزرع والناس عايشين مزيان. وواحد الساعه هادوك الوراق بقاو غاديين مع واحد العاصفه ديال الريح حتى وصلوا لاسطنبول. ملي وصلوا لاسطنبول تحولات بحال خاتم. يلا هو جهز داك الخاتم باش يديرو في صبعو، فاق. ملي فاق مشى نيشان عند داك الشيخ، قال له السي الشيخ شنو هادشي؟ الشيخ قال له هادشي كيعني بلي انت غادي تحكم واحد البلاد اللي غتكون في 3 ديال القارات. قرون من بعد لقينا الامبراطوريه العثمانيه في 3 ديال القارات. هذه هي القصه ديال هاد الشجره. هادشي علاش هاد الشجره عزيزه عليهم بزاف، وهذه هي القصه ديالها. واو الله يسوي واحد الله يشقي السواع. ضروري تكونوا شي نهار شفتوا هاد البلاصه في شي تصويره ولا في شي فيديو، ولكن واش عرفتوا بالضبط هاد البلاصه علاش بيضاء فوقاش تبنات وشنو هي؟ هاد البلاصه هادي كاينه في باموكالي، قلعه القطن. غتكونوا فهمتوا علاش كيسميوها القطن. ولكن هاد البلاصه كاينه في واحد البلاصه معلمه كبيره سميتها هيرابوليس. هاد هيرابوليس تبنات ولا تصاوبات تقريبا 200 سنه قبل الميلاد. الخاصيه اللي كانوا كيلقاو هنايا واللي كانت كتعجبهم بزاف هي انه كاين هنايا 17 عين كتخرج الماء طبيعي وسخون ما بين 36 درجه حتى 45 درجه، كاين اللي فيهم 45 درجه. وهذا الشيء علاش داروا منها واحد البلاصه فيها حمامات حراريه فين كانوا كيجيو الناس كيرتاحوا كيداواو، بالنسبه لهم كداويهم من بزاف ديال الحوايج. من داك الوقت لدابا وكما كتشوفوا الناس مازال كيجيو لهنايا كيتحموا كيرتاحوا، لانه هذا الماء هذا واعر. انا نشرح لكم كي داير هذا الماء، علاش هذا الماء واعر وعلاش هذه البلاصه بيضاء. السبب علاش هذه البلاصه منحوته بحال هكا وكتبان زوينه بحال هكا لانه الماء هو اللي داير كلشي. الماء اللي كيخرج من اي عين كيخرج فيه تقريبا 36 درجه، ملي كيدوز على الارض كيقدر ينحتها على حسب الدوزه اللي داز. داكشي باش هنايا كيبان لنا هادشي طبيعي كامل، ما كاين حتى شي واحد اللي قايس. السبب اللي مخلي هادشي كامل بيض هو التكوين ديال الماء. الماء اللي كيخرج فيه الاملاح المعدنيه وفيه الغاز. هذاك الغاز اللي كيخرج ملي كيتلاقى مع داك الكالسيوم اللي كاين في الارض كيحولوا لواحد لاباط. هذيك لاباط ملي كتنشف فاش الماء كيتبخر كتولي بيضاء. هذيك البيوضيه جايه من الكالسيوم وداك الماء اللي تبخر. ها حنا دابا شفنا واكتشفنا باموكالي، مشينا كنا كنتسناو بفارغ الصبر نوصلوا لاسطنبول، لاننا كنا عارفينها عامر بما هو حضاري وتاريخي في نفس الوقت. اول بلاصه نزورها في اسطنبول هي واحد المعلمه تاريخيه ومعماريه، مسجد ايا صوفيا اللي عنده 1484 عام. حنا دابا قدام مسجد ايا صوفيا، واحد المسجد اللي في الاول كان كنيسه، من بعد رجع مسجد، شحال هذا مسجد، وبما انه تعرض لبزاف ديال الزلازل هادشي اللي خلى الهندسه ديالو خاصه. شحال ديال الوقت وانا كنسمع على هذا المسجد ديال ايا صوفيا من الداخل، ما عمري شفتو ولا سبق لي دخلت الفيديو يوتيوب وشفتو من الداخل. ما عرفتش التصميم ديالو كيفاش داير ولا كي داير هادشي. شتي كتشوف ديك القبه، هذيك القبه الكبيره، دابا هذيك القبه كتبان بحال مهزوزه في الهواء، ما كاين حتى شي حاجه اللي شاداها. علاش؟ لانه هذا تعرض لبزاف ديال الزلازل وهما يقرروا انه الساريات ديالو ما يكونوش الوسط، الساريات ديالو في الجناب. كتعرف القلاده؟ كنعرف. هذا البنيه ديالو دايره بحال القلاده، عنده الساريات في الجناب وعاد داك الساريات هما اللي هازين داك الضغط ديال القبه، القوه ديال القبه.
النهار اللي كنا كنتسناو بفارغ الصبر هو النهار فين غادي نتمشاو في شوارع اسطنبول باللباس التقليدي المغربي. لبست انا قفطاني الحمر وهبطنا لقينا الطوموبيل كتسنانا في الباب. الدراري حتى هما لبسوا وتزوزوا، ولكن نخليكم نتوما تحكموا شكون اللي جا زوين فينا. هذا احد القصور الرئاسيه اللي كاينه في تركيا حيت عندهم بزاف. كيقول لك ديما خاصك تخلي الروح الطفوليه اللي فيك كاينه. ها انتم جينا لهنا باش نرتاحوا شويه ونفوجوا واحد شويه، واخا هادشي راه داير بحال شي خسر، ولكن حنا جينا نفوجوا. هو اللعب زوين، ولكن تفاجئنا باللي اللي تابعوا التاريخ راه تابعوا فين ما مشى. لقيناهم باللي دايرين هنايا واحد البلاصه خصيصه كتدخل لها وكتشوف التاريخ ديالهم كامل. حنا غادي ندخلوا ونكتشفوا ونوريوكم. واو ها انتم شوفوا كيبينوا لنا حتى الناس زعما خدامين، كلشي مشارك في هذا البناء، ماشي غير واحد خدام ولا جوج، كل واحد شنو كيدير. راه العثمانيين كان عندهم اسطول بحري كبير، هما دابا داروا الاسطول البحري كيفاش كان بالتفاصيل ديالو. هما العثمانيين هنايا والبريطانيين هنايا. دابا حنا بحال راه حنا غاديين في وسط الحرب اللي عاشوها هما مع البريطانيين، كنحسوا براسنا بحال راه حنا معاهم، عاودوا كلشي بالضبط بالتفصيل. انا كنحس بحال هاد الناس كيهضروا معايا واخا عارفاهم بانهم ماشي حقيقيين، كنحس بحال راهم هاد الناس خدامين وكيهضروا معايا دابا. واو الخدمه الكبيره اللي غيكونوا داروا في هذا الشيء باش حنا نشوفوه في هذه الصوره المكتمله ديالو. راه كيبينوا التفاصيل. شوفي راه واحد مغروس فيه. هاد الصوره حنا عاد خرجنا، واخا درنا 2 مرات، درنا واحد الرحله استكشافيه واحد الرحله فين صورنا، ولكن راه فيهم بجوج استمتعنا وتفرجنا وانبهرنا. هنايا دخلنا لداكشي ديال التكنولوجيا اللي عزيزه لي، وبدينا بمتحف متحف في افراسيا تونال. استقبلنا المدير وبدا كيشرح ليه حتى وليت بحال انا هي ولاد الشي. هذا النفق الوحيد في العالم اللي كيكونكتي 2 قارات. انت من الصباح وانت جالسه معاهم، شنو شرحوا لك؟ عرفتي شحال من حاجه شرحوا لي. هادشي كامل كيتحكموا فيه في الوقت الحالي في شنو واقع، كيعرفوا كاع داكشي اللي واقع. هاد الشاشات دابا راهم متكاملين بيناتهم، يعني هذا هو التونيل كامل. هادو هما السرعات باش ماشي الناس دابا لايف فاش كتكون خضراء، يعني راه بنادم غادي بالسرعه العاديه ديالو. الا مثلا هنايا جيت وكليكيت على هاد الكاميرا غادي تعطيني لايف الكاميرا شنو كتشوف. دابا بما انه الشكل ديال التونيل داير بحال هكا، يعني ديك البلاصه ديال البحر سورتو في داك البيك اللي داير هكا دايره بحال البيسين، كل ثانيه كاين واحد السيستيم اللي كياسبيري داك الماء، اللي كيدريني داك الماء باش داك الماء ما يتقلش على النفق، حيت الا تقل داك الماء على النفق غادي يريج. واو هاد اللعيبه ديال الماء هي اللي سي خطيره. هاد اللعيبه هو من داك النفق مشينا لاعلى برج في اوروبا ديال سنه 2021، واللي الشكل ديالو داير بحال شي موجه صوتيه، حيت فيه غير داكشي اللي متعلق بالصوت، فيه الراديو، فيه التلفازه، عرفتي ماشي هذاك ديال الراديو، و100 ستاسيون اللي كيتحكموا فيها هما. السلام عليكم، مرحبا.
صباح العيد الكبير دوزناه في واحد البلاصه فين كتحس بواحد الراحه. مجمع السليمانيه، مجمع هو بحال مدينه صغيره ثقافيه ودينيه يقدر يعيش فيها الواحد. عرفتوا اكثر حاجه غتبقى راسخه في دماغي هي السفر مع هاد 3 ديال الاصدقاء. عشنا هاد التجربه مجموعين بالعيا ديالها بالضحك ديالها والصداقه ديالها. باش نرجعوا ل 2017 هذيك كانت اول مره نشعل شي كاميرا ديال التليفون، حتى غمضت عيني وحليتها ولقيت قبالتي 3 ديال الكاميرات شاعلين في تركيا. هذه كانت قصه دعوتي من الرئاسه التركيه. الى اللقاء.